هذا طارق زوم، سموه زوم لأن عينه بيها زوم تطيك اياها بالمكان. بعرضك ايش قد تطق صور. شلون اخذت موبايل جديد؟ اي البارحة اخذته. من وين اخذته؟ واحد هنا، هذا فتح جديد هنا بالفرع. لا تقول لي بصف بيت طارق زوم. ايش بيه؟ هو اصلا طارق زوم وداني عليه، هو ايش دراني؟ يا اخي هذا عينه تقتل بالمكان. لا تحكي وياه ولا توصل، انا اصلا زعلته ما اوصل بيت. ايش بيك حاسدك شنو؟ عينه بالمكان، الموبايل زين اذا طول يومين. ما هو ودي شكو بيت طارق؟ موبايل ما يصور يومين. لك انا انكسر لا يا الله من هو؟ انكسر تليفونك ترى، يا الله عين عليك. طب شنو الفقر؟ شو تسوي؟ والله لا ما راح اطيح حظك. هذا يا اخي هذا بيته. لك يا هذا. لك صدق يا اخي. لك انت سويت انت؟ لك انت شنو عينك؟ ما تخاف من الله؟ شكو ايش بيكم؟ خير؟ لك انت تعرف ايش سويت انت؟ لك عمي كسر التليفون فلشته ما اشتريته. بعد لا نعرفك ولا تعرفنا، ما تبوع على عينك شنو افقسن مرة ثانية اذا تبوع علينا. اذا نفوت بالشارع ما تبوع علينا. يلا روح. يلا. اضربك والله العظيم. يلا. اكسرك تكسر. يلا امشي خل نروح. ها لك ذول سووا بي، لك أنا شو مسوي لهم؟ لك ما مشيتهم كانوا بيب بيب. الله يعطيك الله يعطيك. لك الله ذول وقعوا، معقول انا حسدتهم؟ خل اطفر. خير شكو؟ لا ماكو شيء ابو منير، ابو امور انت ورده ماكو شيء. ابو امور شنو؟ صاير لوقي بطلت تضرب عين؟ ابو اموري انت ماخذ علي نظره مو حلوة. شنو عين شنو قالوا لك علي انا؟ ما شاء الله سيارة جديدة. دوخر وخر خر على باب الله وخر. ايش بيك ابو اموري؟ هي حامض حلوة. عبالك كوستر ينظف بيه. لك اشتغلت؟ لك والله سيارة هاي المفروض كان عندي نفسها. خفوا رقم برتقالي. ايش بيها هاي؟ بس لا عطلت يا ربي. هسه العالم جيرانها مو رولي بركان، انا جيراني يضرب عين بالمكان. يا الله ما عاد اشتغلي. ايش بيه؟ ايش بيها عيني طارق زوم؟ غير عيني؟ هي سيارة تعبانة. روح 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 فقر فقر والله فقر انت. لك هذا سوى بي هاي شي شغل هالنوب، واحد لا مشتغل لا شي، الله لا يوفقك. ما خير شكو؟ يا معود هو هذا يجي من وراه خير يا خير. منو؟ الطارق زوم غير. هو لك هذا فد واحد فقر وعينه بالمكان قناص. اقول له ماكو 3 مترات شافها وقفت وهسه شي شغل. يا اخي يا اخي حتى انا واخوي همين الموبايلات مالتنا من وراه بس جبنا اسمه وقعنا الموبايلات وتكسرت. زين. جينا قاعد نتعارك وياه بس رجعنا وقعنا واخوي يمكن ايده انكسرت. اسوي له شارة والله يمكن اقتله. استغفر والله لازم الله يا نقتله. ربي. لا مشتغلين لا هاي هاك هاي من صباحيات. يا اخي هذا نص المنطقة تكرم من ورا عينه، عين فد واحد فقر. شو تسوي له؟ شو تسوي؟ طيح حظه، روح لنا طيح حظه. طيح حظه شو تسوي؟ عيونها هم تطيح حظها؟ يا اخي يعني انت ايش تريد تسوي؟ تصلحها؟ اي لا شو اسوي؟ عمي روح هاي يسل عينه بالمكان المحرك اقصها ليدي اذا مشي له وذبه بالزباله هسه. ذبه بالزباله 100% لا خرب. شغل لا هاي وصبحنا بوجه هذا طارق. الله يعوضك الله يعوضك، تصدق بني تمشي وياي خل اشرب قوطيه وابرد قلبك. عود يا قوطيه هسه انا حاير بيك. ستة يا حبيبي ستة يلا امشي وياي. ابو هالشغلة الجاية لا ابو حتى هالجيران طايح حظه. تعال استريح واشربك شاي وهديك. يلا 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 ان شاء الله. شنو شنو؟ معود هو من ورا هذا طارق ابو عيون الحاسودي. خرب يومه شنو؟ سدر عينه وكانت ايام. الحمد لله السلامة اخوي. كسرت ايده. شلون؟ كسرت ايده. شلون صرت؟ شلون صرت؟ والله بخير. لك هذا والله عمي راح يفلش المنطقة. شوف شوف الدكتور ايش كتب لي، تكسر بالعظام. لك هاي شلون هيك، شلون صارت؟ والله يا اخويا ما اعرف شو اقول لك، هذا بس لزقني بعين قلبني قلب بالقاع. اعطيني قاع. اخ آخ. عباس. عباس ما معود عباس. ان شاء الله صحة وعافيه وتسهيل. يا اخي هذا والله اذا ظل هيك يدمر المنطقة. شيء المنطقة؟ مو شيء، لزمه وكتله كتلة قوية. يا اخي شو تسوي؟ بس اخوي بعد ما يقدر يقوم من الفراش، انا وياك نروح كتلة كتلة ونطفر زين. اوصيكم يا اخوتي، انا شليت لك ضمير اخوي عباس. اذا حسبك يا اخوي فانا باخذ لك حقك منهم. يا اخوي يلا يا ابو ميع. قوم قوم. اليوم بجيب لك حقك يا اخوي. يلا يا ابو ميع. يلا. السلام عليكم. الحمد لله. يا سلام يا سلام، تعال. شلونك؟ تعال تعال. شلونك؟ تعال. شلونك؟ تعال. دمرت المنطقة. اضرب اضرب بقلب من حديد. دمرت المنطقة، دمرت المنطقة. ابو شو؟ قوم قوم قوم، انت دمرت المنطقة. قوم. والله لا بعد اشوفك هنا. والله بعد لا تجي المنطقة. يلا طلع المنطقة. افكر العيون والله. السلام عليكم. والله كان وراي. اوه والله حارة اليوم. لا غلط، مو عيد. يلا يعني مو انا ما فرطت الكاميرا عليك. يلا. يا اخي هذا عينه بالمكان. من مين هذا؟ انت منه. ايوه. هو استراليا هو. شلون ان شاء الله؟ يعني شو قصدك؟ ايش بيه؟ عينه بالمكان. لك لا علاوي لا. شو ما يصير، شو ما يصير. معك بسرعة رجعت دماغي. لا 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 لا، لا. ثلاثة. ايش من ذولي؟ انا ايش سويت؟ لك لا ثلاثة. يا عيد عيد عيد. ثلاثة. لك ذول سووا بي. ليش تضحك طاحح؟ لك والله اضحك، لك والله اضحك. عمار. والله ما ضحك. وقف. ايوه واحد فكروا عينه بالمكان. استغفر الله. والله يا اخوي ما اعرف شو اقول لك، ليش تضحك علي؟ ما تستاهل. هذا صوت؟ يلا دوس. صورته لك عباس. ماي عباس. ايوه لا لا، اي تحسب الموت تحسب يشبه.